لقيتك علي ويل يحكمون، ولقيتك يا علي مفرط بالاحكام. شنو تحكم الدنيا وعرشك بساط؟ وشنو بجامع مقر القائد العام؟ وشنو عود اليتيم يكض لك الباب؟ اليتيم يروح يسكن دار الايتام، جا ما عادها ولا كض لك الباب، كون بصدره قنبر ساحب اقسام. كل شي يصير مدري فخخ البيت تحت مهرك يجوز يحط لك الغام. علي شعليك اذا بالشام جوعان؟ دشبع حزبك ونعلة ابو الشام. تقضي الليل تفتر وانت مسؤول، السياسي الزين كون المغرب ينام. بين الناس تخطب لا يا ابو حسين، على المفروض تخطب من ورا الجام. كثر نوق واطلع موكب وياك، وانشر على الدرب رماية اسهام. ناقة مظللة وتركبها ابو حسين، وعمار بن ياسر قاعدة قدام، وخل.